عادل وقاعد عاقل لا ما تقلقش جدك داكوغ وماما مال جمع جندك وعلاش ماما راحت شوف شوف الفوق شوف البالكون الفوق واش كاين زواوج تشفى زواوج في البالكون هاي اللي جداتك هاي تستنى فيك هاي راح ما جبتش حوايجك باش تبدل ما مسحقش بابا جي يديني غدوة لا لازم تقعد معايا شوية ما نقدرش مامي وعلاش ما تحبنيش لا لازم نروح المدرسة تحبني قدن هكذا كتر إما لا قدن هكذا شفت إما لا لازم تقعد معايا سمانة ولا زوج وكي جي بابا شو نقولو له؟ قولو له باللي بدلت رايك ياك هيا دوكا نحن نشوفو جدك اروح وليدي مامي نقدر نحن نشوف زواوش قبل جدك هو اللي يحب الزواوش بصح وش علي نوريلك هادو لي زان سي باغابل يعيشو ويغنو كيكونو مع بعض وهادو لي كاناغي والناس كامل تحبهم وهاد الزواوش جابوهم لجدك من جابون وهذاك الزاوش ما يحبش كيكون في القفص وجدك مسكين راه يحاول باش يوالف هيا دركا شفتهم همشي نروح لجدك الناس نمشي هيا جوز وليدي شوف شكون اللي جا هوليك البطل بتاعنا وبابك وراه بابك راح ويباك واش راه يباك ما شتاش اليوم ربي يهديهم عاد الحبيل يلتعب الزواوش لا لا ما يعرف لهمش جدي نعرف انا احنا اللي فيتيرينا لازم تعلم كلش داكور داكور نخمونها كيلو طوماطيش 200 غرام زيتون خضر دجاجة كيلو تشينا وقرص كونفي مامي كيفاش نكتبو كونفي ما على باليش يا وليدي واش راك مشهي سردين إما نكتب كيلو سردين ولداتو واش تحب ما تحشمش يا وليدي راك في داركم ولا نقول لك اشري وحدك واش حبيت علاش الدوسو من بين الباب
يعطيك صح. وش ثاني؟ كيلو فلفل. كيلو فلفل؟ أنا عم ما سمعت ولو. سمعت كيكسروا باب الخزانة وماما خرجت بالفاليزة وراحت. وش ثاني؟ هزوت كيلو بطاطا. كي جات خارجة؟ ما قالت لك والو؟ قالت لي بلي ما نقدرش نقعد في الدار بصح نولي نديك. زوج كيلو بطاطا. الله يوري لهم طريق الصواب. عاد الوليدي أرواح. نعم مامي. شوف حبة هذاك الساشي اللي فيه الريسان تاع السردين وخليه مفتوح للقطوطة. أكشافي وراه زبل. صح وليدي. عاد الماء وش معاك؟ الولاس أروح تشوف مزينو هذا الطفل. مازالو يحلم، لازم يكبر. عادل ما تحبش في المظاهر، ماشي شباب بصح بلا بيه الطبيعة تتعفن. هاي يضحكوا شفتهم في الطريق. أبون داك باباك الشريعة. شوف عادل، في شوادة كاين انواع، كاين اللي يعيشوا في الجبال كيما اللي شفتهم في شريعة، وكاين اللي صغار يسميوهم وي ستي تي، وكاين اللي كبار يسميوهم غوريلا. كاين غوريلا في الجزائر بكري، ما درك خلاصوا. بكري كان النعام زرافات سبوعة حقا. على بالك باللي بابا
السيد اون بونتير. اون بونتير تاع الصح؟ معلوم اون بونتير تاع الصح ينفري. وعلاه ما قالكش باباك؟ نو. شوف عادل، وعلاش ما تجيش عند جدك سوفون؟ نعلملك بزاف حوايج. شوف العظمه، شوف جدي. وعلاش يقولوا بلي الاسد ملك الحيوانات؟ على خاطر هو الشباب وهو القوي، واللبه هي اللي تصيد له وتصيد له وليداتها. تسماني في حياه السبوعه اللبه تصيد بعيد وما تهملش. تهمل ما عندها وين تروح، الدور الدور وتولي للسباع هو الميور. بابا ثاني لو ميور. لا لا مي بيان سور وليدي هو الميور، مي لا ديفيرونس انتر السبوعه والعباد سي ك السبوعه يسون فيدال. جدي وش معناتها فيدال؟ هيا هيا نروح المضرب واحد اخر. هيا طعم تاع الدار غير من طعم تاع برا. لا لا صح في هادي عندك الحق، بصح شكون راح يشوف الفرق؟ وعلاه ما يعرفوش؟ كم الناس تشوف الفرق. اون توكا انا وبنتي نروحو نعاونوها في الفتيل. انا تاني نسي نجي معاكم، بصح راه عندي وليد. وليدي عادل ما شفتوش ملي كان في عمره 4 سنين. خرج مع جدو. يكون كبر بسلامتو. كبر وعاقل ويقرا مليح، بصح انا كنت حابه بنيتها. ايه البنات احنا نخير من الاولاد، بصح كي يكبروا يكبروا همومهم. فريده وقت هنفت له طعم الفرح. اوف ما شكيتش نلحق قلتم. وعلاش واش خصها بنتك شابه وعاقله؟ وعلاش حبيتيها تملك في الزناق؟ لا لا الله يسترنا، بصح تقدر تقفز شويه على روحها. عنده المفتاح بصح دايما نيصوني. ورا جدك راح القهوة. سلم على خالتك عيشة وفريدة. الله يبارك يبارك فيك. ولا كبير بسلامته. الو صباح الخير صافية، وراكي؟ يا طلعي. وعلاش ماكش حابة طلعي؟ ما بيني وبينك غير الخير، اطلعي بنتي. ايه سامحيلو، وعلاش ماكش حابة تسامحيلو؟ ايه كيما حبيتي. ايه صح درك نبعتولك. صح بنتي بقاي على خير. يماك راهي برا راهي حابه تشوفك. روح ترك شوفها بصح عاود ولي. داكوغ هيا روح راني نسناك. عاود ولي.
واش راكي ديري هنا؟ تيجوها كاشكاش ولا واش؟ يا خا واش راكي ديري هنا؟ هاي طلعي للدار تاعي يا هاد البيجاما تاع من؟ جاتك مليحة هاديك تاع عمك كمال عجبك الزو؟ الزو هايل وتبدي لوناس يعرف بزاف الحوايج وشفنا بزاف الحيوانات. واش قالتلك ماماك؟ مامي واش معنتها فيدال؟ فيدال معنتها؟ كي تكون تحب واحد وتبقى تحبو ديما. كيفاش نكون نحب كاش واحد ومانا ننساه؟ شوف كيما انا نحبك ونبقى نحبك طول الدنيا. علي بوني مون غارسون. جوزي نهضر معاه. الو رشيد لازم نهضرو. جوزي للدار. فوت تفطر. صباح الخير عاون هذا وليدي. ما تقدرش تجي. وي انتوما كبار وتعرفوا واش ديرو. ما بصح انا نحب نفهم واش راكم ناويين. وي داكور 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 مي بيان سير راهو في دارهم ويقعد قد ما يحب. صح صح صافا صافا صح هاي تهلا في راحك. عادل بابك عنده دي بروبليم على فوتير ديالو يصلحها ويجي يديك. وش عليه؟ عادل او حاب يقعد معانا سمانه ولا زوج. المدرسه غدوه نشوفو نسربي القهوه. صحا شربها برا. عادل تعرف طيب؟ انا لا نعلمك حاجة ما يعرفها ني باباك ني جدك. طيب حالة راح نديرو فطور الله الله. نديرو زرودية بالكمون شلاضة تاع الفلفل والدجاج بالزيتون والقارص والديسير سالاد أورانج. وانا واش ندير؟
انت دابور دير الطابليه. ميلي صدر حنين وآه ميلي صدر حنين كتروح صدي وحسودك لك ما صوبت منين يك ما جايا ونشوفك هاي كملت الزين وعند ليلة سهرانين تمام دمك من الوفا عليك يا باهي الصيفة العلام قلو ما يفنى عليك فاني مسكين يرتاح إذا صبر راحة عليه طالت السنين وعن لالا صهرانين أش ما يبرد نيراني هي كملت الزين أش ما يبرد نيراني هي كملت الزين عند لالا صهراني. هيا هات نحيلك هاك ساكنة وغندر نحب نبكي. هذاك بصلي دمع الا حبيت حبس وليدي. لا لا ما نحبش طيب هايل. الرابع العم كامل وليدي عاد نسينا الخبز نروح نشري اذا حبيت بصح نحيطها بليا صح سيبون جدي شريت جاء عمك لا لا مازال شي خسر كلشي على جال وحده يما خويا الكبير كي ندخل روحي يقول لي واش دخلك ميسي نورمال دخل روحك ياك حنا فاميليا على بالي بلي حنا فاميليا صح جو با كي سمال ديلان الوغ دي با ميريت صافيا
يحي يا ربي واش درت بال جبتوش كيما هادو وإلا نتاعك وعلى ما تجيش تشوفني يما on en a parlé خلاص c'est bon ام جايين انا كبروني دار راشد اسمه ديجا حتى اسمه نسيتو واسمه عادل ça sent bon hein هاي متهليا فيك شويه راك تاكل مليح يا وليدي كي تعرفي عطناش برا والعشيه خطره مليح خطره شويه هاو جبابك ريحه الدخان تعبق وي اختاش تحبس هاد السم صباح الخير بابا او حبستو الحمد لله بو راهي خبزه تيبان الاخرى كانوا جعانين. الله نشوف قرب. أغسلوا يديكم وروحوا تفطروا. ألوكم سا تحبزوها وش؟ لا لا نحب كاع لي زانيمو ونحن ولي فيتيرينا. كيما باباك؟ لا لا بابا داوي العباد وأنا نداوي الحيوانات ماشي كيف كيف. أنت واش تخدم؟ أنا نداوي لي زورديناتور. وعلاش ما تجيش لداما؟ خدم بزاف على بالك ما عنديش بزاف الوقت سي ان روبا تفات سي نورمال كي يكونوا في زوج ما تشقيش روحها كامل عادل هو اللي وانا واش قلت قلت كي يجوك الضياف تفني جدي جدي صح ما تعرفش تطيب شوف جدك ما يعرفش وما يستحقش دي ماما اللي جداك كوردون بلو وانت عمي تعرف تطيب ما نعرفش مي بوكو تي بوز لا كيسيون خاطر انا نعرف علمتني مامي وشنو وي واش حسبتيه طفله اسمعني مليح عادل انت راجل طيب للبنات انت عندك حوايج اخرين تتعلمها فهمت احفظها مليح ما تنساهاش ها على بالك انا شرحت ماماك تقدر تفهمني سي با نو زافير يعجبني هاد الولد اللي تري انتيليجون سي نورمال يشبه جدو في هذه لا لا يشبه البابا لا لا شبه المامي عادل اسمعني مليح الراجل يشبه للراجل والمرأة تشبه المرأة فهمت احفظها مليح ما تنساهاش اسمعي انت وتزيدي تفسدي له طبيعته والله غير نعيط لباباه يجي يديه سيجي قاتيزم عبالك كرهت في فراشي هاوليك اه ما تزعفش نكسر معك وش بيك بصح ما كل عين لعبك بلي انت طيبتها
سمعتي جيبينا قهوة. استنى عندي قبل عادل الديسير ونجي. فيك الخربة، ما عجبكش الكاغب؟ صح عندك الحق، أقديم بزاف لازم نبدلوه. هيا روحتك وتاكل لا سالاد دوغونج، روح. هذا بابا كي كان صغير كان يحب واحد الديسان انيمي، وكي شاف هذا الكاغط تهبل عليه درناه له. شحال عندك ما شفتهمش؟ 5 سنين انت ما شفتهم وما ما شافوك. سي لا فامي كوم. بابا تعرف الخدمه والوقت ما كاش، كي تشوفهم مسلم عليهم. وي سمعتي جيبي لنا قهوه. ما عنديش الوقت دوك، نغسل الماعن ونروح نعاود لي ماوش. راك تسمع قلت لك ما عندهاش الوقت. ما تقلقش بابا نشربوا قهوه برا. عطيك الصحه الفطور يما. وعلاش يا وليدي اروح مره على خطره على خطره؟ كل جمعه نستناوكم، عندي 2 عوينات ونشوفكم مرة في العام. وعلاش؟ شتو برومي والله شتو برومي غير نسين جيم. واش عاد الصواب؟ راه لاباس، سدا وتزول. بون يما، نروح أنا. أين عير؟ تهلا في روحك يا وليدي. هكذا، بقى على خليل. سل على إيلان. حبيبي مالو كان عين ندبل الشفر دي مدان رجالو كان عين ندبل الشفر مال حبيبي مالو كان عين ندبل الشفر مال مدان رجال ما جا مدار مجلس ما جا في عويد وجلس كان عين ندبل الشفر دي مدان رجالو كان عين ندبل الشفر مال حبيبي مالو كان عين ندبل الشفر دي مدان رجالو ما جا ما بان ما ظهر ما جا في عويد وجلس كان عين ندبل الشفر دي مدان رجالو واحد الغزيان واحد الغزيان في جماله سباني واحد الغزيان في جماله بلاني دار النزعبل في جمال سباني واحد الغزيان. الله يرضيك وكل فرح ان شاء الله. Thank you.
قبلوك كيفاش ندي درك؟ روحي اختي عيشة نوضي روحي نمسدك. لا لا خلي فريدة هي اللي مرفة تمسد لي. شتي علاش قلت لك ما تزوجيش فريدة؟ هكذاك راجلك هو اللي يمسدك. ايه شتي كي تجي يمسدني هو لازم نشاهد قبل. خديجة لا ما خليتش وليد وليدك ياكل مع الدراري. يا اختي انا عام كامل ما نشوفوش ما نحبوش ياكل بعيد على عينيا. بصح راكي فشتيه بزاف يا اختي منو الدراري الاخرين. يا اختي كل واحد يدير كما يحب. علاش ما نعطوش ديما طبسي تاكل فوق الفراش؟ انا في داري ما كاش يدير ماكله فوق الفراش. ولا حب تجي تاكل معانا مرحبا بها هاي كاين بلاصه. هكذا الزهرة هكذا يتهلا في الخماسين. شوف شحال كان طعام. ايا خليك بزاف 500 كيلو. الله يبارك يا انا جبت لك الطعام ولا نسخن لك الفطور تاع الصباح. ولا دارينا كل الصباح صح دركا 5 دقائق ويكون واجد. قول لي هذا تعشيتو؟ ايه شحال كان بنين. بصحتك عادل باباك عيط لي وتكلم معي قال لي غدوة إن شاء الله يجيب لك شوية حوايج المدرسة. ما تخممش كامل باباك فاسون اوكيبي. كيفاش؟ أيوا عادل كيفاش كيفاش باباك هكذا قال لي. راك عارف يا وليدي باباك يخدم في الليل ما يقدرش يديك اللي يقول. عمالي بصحي مالي تديني؟ ماما كراي عند موليها ودارهم بعيدة بزاف على المدرسة تاعك. قريبة نقدر نروح وحدي. عندك الحق يا وليدي الكبار معوجين بصح غدوة نروح نحوس على كاش واحد يعاونك في الدروس تاعك هكذاك ما تضيع والو. باباك ما يتفهمش مع جدك على هذيك ما يجيناش بزاف بصح انا يا وليدي واش دخلني انت راك تكبر بعيد على عينيا عجبك الحال هكذا. بصح بابا قال لي نجي. بقى معايا شويه
خوك غطل الشبره تاع ولد عنده 8 سنين واش اللي خير شكان سيقول كل واحد وش يحب كغطى النور لبن ماشي للولاد للبنات صح عندك الحق يليق للبنات ويليق لي صالون بون داكوغ هذا اللي حبيته ماركي السومه ندوها لجدك غدوه يجي يشري وزر درك رانا ناكلو في لاكخام ومن بعد ما على باليش واش راك حب سينما سينما وين راح نصيبو سينما هنايا هذه هي سينما هاوا شكيت هاد الافلام ماشي مليح للدراري مالك تاع الدراري يدرك يجوزو هنا في التلفزيون شوفي هذا سي سوبر نتفرجوه روح شوف على قداش يبدا روح مامي مازال 10 دقائق ويبدا الفيلم يجي اين غيدمي اه شوفي تيكي ب 10000 شوفي هاد الناس كامل راهم يستناو الفيلم بون هاك وبالك بالك تقول لجدك داكوغ على بالك عادل انا عمري ما دخلت للسينما انا رحت شحال من خطره جابت لي ماما هاي جيت خديجة وجو عادل عجبك الفيلم مليح مليح ما تقوليش لما ما شفتكش كامل هنا شكون توفيق قولي لي فريدة كنتي تقراي مليح في ليكول تقدري تجي تعاوني عادل في الدروس افيك بليزير طاطا خديجة صح راني خايفة يا اخي قالتلك بلي ما تهدرش سي با سيغ ما نعرفهاش مليح وكيفاش درك مالا ما تقدريش تخرجي تبحرتوا ولا كيفاش ها وين كنتو؟ تعادل ما عجبوش الكاغط رحنا خيرنا واحد اخر تعمل مليح تروح تشريه وشكون اللي يديرو؟ ها؟ لازم نصيبو ان بون بانتر هضرنا مع المول الحانوت راح يصيب لنا بانتر حقا ما قلتلكش فريدة راح تجي تعاون عادل في الدروس تاعو يا
لا لا راكي دايره كيما يهوالك يا وعلاش شكون اللي كان لاتي بكل شيء كنت تخدم جدي واش قالك بابا باباك قال لي بلي يخدم اليوم العشيه والمدرسه اه يماك يماك جاتني وجابت لك هذاك القطو هذاك اللي تحبوه وانا ما سناتنيش سناتك شويه ومن بعد راحت انا راح نطيب العشاء صحة وقتاش تكمل؟ اليوم نحي القديم وغدوة ندير جديد ومن في دير هاد الخدمة؟ بيان سور أنا اللي موافق ندير كل شيء في الدار ما تخدمش غير كيما كملت قرايتي وراني نحوس على الخدمة تحبها؟ ما تمسخرش ببنات الناس مادام غير نسيب خدمة راح نخطبها وطرح غاز ثنائي أكسيد الكربون ويترجم بصورة واضحة بحركات تنفسية أدوات شمعة يجي بيان كي تكون الدار عامرة والسباق كيف غدوة يكمل سوني با نورمال هذا اللي ما حبش يخلص ولو كان ما يعرفش مول حانوت هو اللي بعثوا لنا بصح حتى واحد ما يخدم باطل ايه قال لك ليسونسيال ما يقعدش قاعد عندنا باش نخلصوه كيما درنا حنا روح شوفو انتوما واش راكم ديروا هنا ايا خلوا سيدي يخدم ايا جدي رانا نعاونو فيه ما لقيناوش نديرو هادي خدمه تاع ناس كبار ايا برا ايا وسط ايا ايا سي جونتي حكات لي مرتي بصح معايا لازم تخلص ما كلاش تقي روحك ما فيها حتى هضره نروح نشري الجورنال ونعاود نرجع داكور عمو نعاونك طب خديجة طفي طفي على ديك القهوة طيبتها للسباخ
جيبي القهوة طنطل والناس. حزين وصل مع جيران انك شابين هيا ما عمرك تهضر عادل ليش هضر أبا عادل شوف غدوة على ثلاثة داكور قولي لي هذيك واسمها هذيك الطفله هذيك ايه فريده نحات الحجاب لا ما نحاتوش لا ما نحاتوش او تكتبيني مقبلات قدام السباغ وقدامي ما كانتش لابساتو يماها كانت راحه للحج درتو لها بصح هكا تزوج تنحيه صادق بوغا كنت تزوج وزعما مولي صابوا لها كاس واحد واش بك لا تيب فريده كنت انت بتلاقى وليدك ماشي خير عندك الحق هذوك جبي لي كونفوكي تو لي دو كي رشيد كي صفيه نقول لك الصح لازم يتحملوا مسؤوليتهم ما يبقاوش هكذا فيها دو لوتريش هكذا نعرفك بكري البق ما يزغدش بكري وعلاش درك كبرت زعما ها مازالني قادر نرفدك ونهرب بك نعل بليس هذا وين مستك نعل الشيطان نهبط صاجي تاع الزبل خلي الغدوه تو كيفاه او طاح الليل ديري في البالكون
مقلق. ماما انا سامي حتى انا خير وليدي. جوز صاحب عادل نوض عاود جات توفيق نوض. صباح الخير مامي. صباح الخير وليدي نوض. صباح الخير عادل. نعاونك. ماذا بك؟ يخصني واحد يشد معايا الكارت. دقيقة راني جاي. صحة الوناس شفت الواحد بابي بان فلوري يهبل لو كان نعاودو الصالون وشنو نعاودو كل شيء ماشي وقت اللي ضربو خلاص بالخف بيان سيور شومبرة واحدة اليوم ترقد هايل في شومبرتك
بون ولا ما تحقونيش انا نروح. لا لا نسحقوك. روحوا كامل الصالون دوك نجيب لكم القهوه. مدام وي علاش نغسل يدي؟ فريده وري له الصال دو بان. مامي حتى ما نغسل يدي. روح للصال روح الحقهم. عادل لعبوا لعبة شابون. شوف نغمض لك عينك وسيي اغسل يدك بلا ما تشوف. اه نلعب استنى نشوف نشوف مليح قبل ما نلعب. اه يا شوف هاي انا بدا سي بون. اه هاي أروح نهضر معك أروح. أنا نعاون في مامي. خليها تكمل شغل عاد دبر راسك هاي. اسمع لي يا مليح. اليوم يماك راهي جاية تتعشى وباباك تاني. وأنت غير نكملوا العشاء وتروح لبيتك. داكوغ؟ وعلا لازم نروح؟ على خاطر الحين نهضروا هضرة تاع ناس كبار. فهمت برك؟ اسمحوا لي جيت مغوطاخ استنيت اختي حتى جات باش شدت الطوموبيل. ليسونسيال راكي هنا. ماما روحي توفي الشبرا تاعي. هيا C'est une bonne surprise. Hakda ikon andi deux chambres. Wahda fdarna wahda hna. Waqtash kemlouha? Qbila. Mami qatli bli terqod mlih. اسمح لي يا وليدي اسمح لي. جو سوي ديزولي عادل. ماما عمرك بلي الصباغي لي تري جونتي. ما حبش مام باي يخلص. أه
كل عدل. بابا سيدو ومانو ils sont gentils avec toi. Ils sont très gentils. حنا انا ومامي السينما بصح بالك يقول لي جدو نقول له حتى واحد. Ça sera notre secret. Enfin, جيت رشيد على سلامتك. يا تحب حدايا ونكسرولي. وعد الورا. أو في شنبرتو، دوك نجيبو. أيوا، ودرك فهمني، واش راك رايح دير؟ واش نفهمك بابا؟ السمانة الجاية إن شاء الله، ناخد كونجي، نحوس على أبارتومون، وهكذا عدلو يماه يولو للدار، وخلاص. وكيفاش يديرو؟ واش يديرو بابا؟ ما يخصهم والو. صح عادل انا ما قلقش جدو جدادي سيبيا عادل سيبيا سيبيا بابا روح تشوف بيتي نقعدوك نقعد نتعشى وكاع مع بعض في خطر عادل رشيد ما تخرجش بابا علاش دخلتوا لوحديكم؟ راكو تشوفوا فيا بلي راني سوفري راك ما درت لنا حتى قيمة لو كان جات بالمروح كانت صافية الروح بصح يا قدرتنا وقعدت الور توا تي تو كالم اي تو ريست مونجي جونتيمون جو بو با كومبروندر بابا جو بو با كومبروندر واش اللي ما نفهمش؟ ها؟ على بالك صارت لك غير لك انت شحال من واحد صارت له وانما الانسان لما يكون عنده دراري لازم يخمم خلاص ما بقى بيناتنا والو لازم نطلقوا ما كنت حاب هكذا كنت حاب نقعدوا نتعشاو ونتكلموا مع بعض بلا ما نتخاسروا وانما انت دائما مسروب حبيت تروح اي روح خلاص ما بقى ما يتقال سامحوني بابا سامحوني صفية جوزي نتعشى عادل وليدي باباك حملته فوق اللازم بصح دروك ما نقدرش نزيد فوق هكذا بصح لازم تفهم حاجه واحده بليك باباك يبقى هو باباك حتى حاجه ما تبدل ما هي ما حضرنا السمانه الجايه ان شاء الله نروحوا نحضرك نحضرك عادل وليدي فهمني ما نقدروش نروحوا وباباك هو لازم يروح الاول نحضرك عادل يا وليدي سي تو بلي فهمني ها سوا جونتي ياك اني رايحه عادل صفية قعدي صفية قعدي تبعتي صفية ما تروحيش فمني لوحدك صفية لننساك طول دنيتي بها قلت جمعت غربتي ساعة نقول الداها نتفكر ايام زهوتي ما جوزت معاها من هوا روحي وراحتي نتفكر ايام
الفرح والهنا بها قوت جمعت غربتي ساقي يملاها مقيومة من الكون ما تكون غير أنا وياها إذا حبيت تروح لداركم اخرج. واش بيه دكتور؟ عنده الحمى ونبضه ضعيف، شويه راحه وماكله مليحه ويبرى ان شاء الله. ان شاء الله. ما حب ياكل والو اليوم الصباح. الحمى اللي ديرها دركا نحبطوها. علاش يا وليدي ياك تخلع فينا؟ انا نحبك بزاف ولي تضرك تضرني. راك عند جدك ما واش عاجبك الحال؟ واش راه خاصك يا وليدي؟ انا نحبك بزاف وما نحبكش. هذه الحمى اللي تهضر فيك يا وليدي، ما نحب لك غير الخير يا وليدي العزيز. أبرا جو تو برومي كو واش تحب تاكل؟ سردين. السلق باش تولي كي بوبي. ملاين تارتو فريز. ودرك واش نديرو؟ نشوفو مالي؟ ياك حنا مالي. عندك الحق. الطبيب عطالك لوردونونس. انا عندك. روح شري له الدواء. وتجيب له السردين والسلق وبيطاط ياغورت والجو وما تنسالوش الشيكولا. ربي يكون في العون. صباح الخير عيشة، واش راكي لاباس؟ لا لا، وليد وليدي راه شويه مريض، ما تقدرش تبعتي لي فريدة، نسحقها دركا. صح عيشة صح، عاي بقاي على خير.
لقمة واحدة بالمغرف. سيلتو بلي عادل. عادل يما كي كنت صغير كان ديال كلافيون عن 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 لافيون راه قريب يوصل الكراج عن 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 لافيون قريب يوصل الكراج يلا فتحوا الكراج باش يدخل يلا فتحوا الكراج باش يدخل. برافو عادل. عادل اشرب دواء تاعك مع شويه جو. جدك بلي كاين لي جي في الخزانة. كويس فوت ولا مونوبولي؟ المونوبولي خير. وي سورايا قولي له يصبر خمس دقائق ديك جو تيرمين جو لو غوسوا
Que puis-je pour vous, madame? Monsieur, جيت عندك باش تعاوني. حبيت نطلب لك اون فافور. راني مقلقة بزاف على وليد وليدي. خممت وكان تقدروا تعاونوه يجي يلتا شوية بالحيوانات راح يفرح. أحب كي يكبر يولي فيتيرينير. مانيش فاهم واش راكي حابة تقولي. إلا يحب الحيوانات جيبيه للزو ماشي لو باسون غوج ولا كلب. جا ديجا للحديقة بصح راني حابة يدير حاجة سبيسيال تعاونوه يلتا بالحيوانات يعني حاجة سبيسيال. سوني با بوسيبل. هذا خارج عن النطاق القانوني. الناس اللي تلتها بالحيوانات عندها انفورماسيون سبيسيال. ولد ما عنده ما يدير تما. سمحي لي عندي موعد اخر. الحاجة المدير ما يقدرش يعطيك التصريح سي هانتيردي. شوفي ولي غدوة إن شاء الله على 5:30 مع وليد وليدك تسيبيني هنا. الله يخليك ربي يعطيك ما تتمنى. غدوة على 5 نجيبون إن شاء الله. صح هذا عادل اللي يفتح القفص للزهوش. وقيل انت نسيت مفتوح. لا لا سي امبوسيبل. راه زعفان بزاف. راكي عارفه واش رايح يدير. ما على باليش كي نلحقو تما نشوفو. حتى ني ما كاش حديقة الحيوانات اون ليبرتي خير ليه. شفت مزيان يحب الحيوانات سينو كان يقعد معايا في الكوزينه. قولي لي واقيلا كنا دو موفي بارون. كنت قاسي بزاف يا لو الناس. هكذاك خير باش يعرفوا الدنيا هم نجحوا. كنت قاسي بزاف مع ولادك. تعرفي لي زونفون سونسيبل ما ينجحوش في حياتهم. لي زونفون سونسيبل. لي زونفون سونسيبل احنان على باباهم ويماهم.
اليوم كما كل يوم بعد ما نغلقوا الحديقة نهوا شوية بالحيوانات اللي نخشلو لهم، وكاين واحد آخرين نطفولهم غير القش نتاعهم. ودورك ها رايحين نبداو بهذا. استناني هنا ها. ما يجيب لك خبار اللي ما عارف قيمتك يطير يشويك على الجمال يشويك على الجمال اللي ما جربش المحايل ما يجيب لك خبار واللي ما عارف قيمتك يطير يشويك على الجمال يشويك على الجمال ما يكون عنده قلب حنين ما يفهم معنى غناك منين ما يكون عنده قلب حنين ما يفهم معنى غناك منين ما تفهمو غير حنا الاثنين يا المقنين الزين يا المقنين الزين يا اصفر الجنحين يا احمر الخدين يا كحيل العينين هادي مدة وسنين انت في قفص حزين تغني بصوت حنين لا من يعرف غناك مني قفص والو يكون قصار يعجب للنظار عاسل النحلة في الشهداء دخلوا يرجع مار قفص ولو يكون قصار يعجب للنظار عاسل النحلة في الشهداء دخلوا يرجع مار قفص ظلمة يعمي العينين في الضيق ينكسروا الجنحين قفص ظلمة يعمي العينين فيه الديقين كسروا الجنحين لا ما ولا قوت بنين يا المقنين الزين يا المقنين الزين يا اصفر الجنحين يا احمر الخدين يا كحيل العينين هادي مدة وسنين انت في قفص حزين تغني بصوت حنين لمن يعرف غناك منين أنا طويري غاب على التيار عقلي معاه يما طير أشي على العصافر زينو مسرار بطويري مشي ونصبر هذا طويار مكسبو تجار أغلي رخيص سومو يسر مكسبوه وزرا ملوك كبار وزر سقى عليه ندور أنا طويري غاب على الطيار عقلي معايا ما طير أشي على العصافر زينو مسرار بطويري مجي ونصبر